السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، تكونوا صحة جيدة ان شاء الله. اليوم ان شاء الله رجعت لكم فيديو بعد غياب. اليوم ان شاء الله غنوريكم كيفاش فوتنا النهار تاعنا تاع المولد النبوي الشريف. انا كيما تشوفوا راني خدمت في الطمينه تاع الحمص، ديت كاس تاع حمص مطحون وحمصتها كيما راكم تشوفوا، نقصوا عليه النار، نار متوسطه، ونحمصوه. عندي هنا نصف كاس تاع فرينه ثاني حمصته، وعندي نصف كاس تاع لحظة ثاني حمصته. انا تشوفوا حمصتهم كاع مع بعضهم تاع كوكاو، وندير مغرف تاع عسل، ما نكثروش عسل، ندير مغرف ونص، ما كثرش عسل خاطر اللحظة تعرفوها حلوة. ودرت مغرف صغيرة تاع قرفه كما تشوفوا. هذه فرينه محمصه، الحمص محمص، والحليب غبرة محمصين. قلت لكم نار متوسطه، وتقلبوا حتى تشوفوا اللون تاعها ولا لون بني، ما تحرقوهاش هكا باش ما تجيكوش مرة ولا. وغادي نضيف كما راكم تشوفوا العسل، مغرف ونصف عسل، وندير الزبدة. انا الزبدة ذوبتها في كسرونه على جهة، ونقعد نخلط، نضيف بشوية ونخلط. هذه كما تشوفوا الطمينه تاع الحمص تجيب لنا بزاف كي تكون معاها حليب غبرة محمص وكلشي، تجيب لنا تاعها روعه. جربوها وتشوفوا، ديروا معاها المكسرات، اي نوع مكسرات تكون عندكم ديروها. تبغوا ديروا حلوة الترك، انا من الاحسن ما ديروش حلوة الترك على خاطر فيها قلت لكم حليب غبرة حلو، ما نكثروش بزاف الحلاوة فيها باش ما تجيش تقهم، او غير بالطرف هكا ونخلطو، ومن بعد نزينوها على التزيين اللي نبغوا نديروه. هكا نوعوا شوية في الطمينه تاع نبغوا نديرو هكا في المولد ولا في النفاس، ولا نوعوا شوية، نديرو انواع تاع الطمينات والناس تتذوق. انا بعد ما خلطتها وكملت كاع هذه كامل ديك الزبدة، زوج مغارف تاع زبدة كبار ذوبتهم، نشكلها كيما هكا ونزينوها. غادي نزينها انا ونوريكم شكلها في الاخير كي داير بالنسبة للنوع الاول تاع الطمينه. ودروك غادي ندير النوع الثاني من الطمينه كما تشوفوا، هذه تاع القمح، قمح مطحون، وهذه روينه انا دايرة فيها حلو الترك، ودرت مغرف قرفه وجوج مغارف تاع عسل، خلط مع بعض، ونضيف الزبدة ثاني حتى اللي بغاو يديروا التمر معاها، ونخلطوها ونشكلها تاني هي ونزينوها. وهذا هو الشكل النهائي تاع الطمينه الزوجة تاع القمح. هذه بالنسبة للطمينه تاع المولد النبوي الشريف. هذا هما الاشكال. وهنا كما راكم تشوفوا راني نوجد في بركوكس. حنا بعد ما وجدت هذيك الطمينه وخليتها على جهة، donc راني نصب باش نديرو البركوكس ان شاء الله. كما تشوفوا الخضرة راهي طيب، درتها طيب. هنا وجدت المعمره اللي غادي نديرها معاها، انا تاع الدجاج طحنتها مع البصله مع التوابل وشكلتها وخليتهم ودرتهم يطيبوا. هنايا البركوكس تاعنا طا واجد، طحنت له الخضرة كما كتشوفوا، طبخناه شوية وراه واجد، وغادي نحطو ان شاء الله الفطور للفطر.